مرحبا بكم معنا. اليوم غادي ندويو على الجديد في تجديد ملعب مولاي عبد الله في الرباط. وصلونا شي صور جديدة من الورشة وصراحة كيبان داكشي غادي مزيان. الهدف ديالنا هو نفهموا فين وصلت الأمور بالضبط وشنو كيعني هاد التطور لمستقبل الملعب. يلا نبداو. أول حاجة شداتني هي الهيكل ديال المدرجات. البنية الخرسانية كتبان تقريبا كملات، وحتى دوك الأقواس في الدعامات بحال تبدلوا شوية. فعلا الصور كتوضح أن الأشغال الهيكلية يعني في مرحلة متقدمة بزاف. وهذوك الدعامات اللي قلتي ممكن يكون التصميم الجديد ديالها ماشي غير للدعم وصافي، غالبا كيكون محسوب باش يحسن حتى الرؤية للجمهور من كل بلاصة في المدرجات، فهمتي؟ يقلل دوك الزوايا اللي ما كيبانش منها مزيان. يعني هندسة مدروسة باش الواحد يتفرج مرتاح، هذه مزيانة. بالضبط، والأهم من هاد شيء هما بدأوا بيركبوا الهيكل المعدنية ديال السقف. شفتي دوك الإطارات ديال الحديد الكبار اللي كيبانوا فوق شي أجزاء من المدرجات؟ شفتهم كبار بزاف. هادوك هما الأساس ديال الغطاء الكامل اللي غادي يكون، يعني الملعب غادي يتغطى كله. وهذه راها من المعايير الضرورية دابا اللي كتطلبها الفيفا والكاف للملاعب الكبيرة باش تحمي الجمهور من الشتاء والشمس. واه ضروري. وملي كنشوفوا الوسط الملعب التيران، الأرضية ديال الميدان مازال ما وجداتش، باقي الخدمة فيها، كاينين شي آلات تما والعمال خدامين. هذيك المرحلة حساسة بزاف، ماشي غير تسوية وصافي. الأغلب كيوجدوا الأرضية ماشي يديروا شي نوع ديال العشب اللي يمكن داك العشب الهجين. العشب الهجين كيفاش زعما؟ هو اللي كيكون مخلط طبيعي مع ألياف صناعية، كيصبر كتر للماتشات بزاف وما كيتأثرش دغيا، يعني الجودة ديالو كتبقى مزيانة واخا يكون الضغط ديال الماتشات. وهذا شيء مهم إلا بغيتي ملعب مواصفات عالمية بصح. فهمتك، يعني حتى العشب غيكون على حساب المعايير الدولية. تماما، الجودة الأرضية راها أساسية في تصنيف الملعب ككل. مزيان. ولكن ماشي غير الداخل ديال الملعب اللي فيه الخدمة، حتى برا في الممرات والمداخل كتبان ليا شي حركة تما. شنو قصة هاد الأشغال الخارجية؟ ضروري. تجديد الملعب راه كيشمل كل شيء. المحيط الخارجي مهم بزاف، يعني توسيع الممرات، تجديد البوابات، توفير مساحات زوينة للناس فين يستراحوا أو يتجمعوا. هادشي كله كيسهل الدخول والخروج ديال آلاف الجماهير بأمان وبلا زحام. خصوصا في المناسبات الكبيرة دي القضية ديال الأمان والسيولة الحركة مهمة. أكيد، وكنشوفوا في التصاور باللي كيخدموا بمواد جديدة في الأرضيات، الضواء واللافتات ديال التوجيه. هادشي كله داخل في المعايير ديال التنظيم اللي كتفرض هاد التظاهرات الكبرى وكيعطي واحد الصورة عصرية للملعب كله. واحد الحاجة لافتة في التصاور هي ديك الكثرة ديال العمال والآلات. الورش عامر بزاف والحركة ما وقفاش، كيبان باللي مزربين في الخدمة. الوتيرة طالعة، وهذا شيء طبيعي باش يلتزموا بالأجال اللي محددة، خصوصا مع الأحداث الرياضية اللي جاية اللي المغرب معول عليها. ولكن واش ديك السرعة الكبيرة ما كتخليش الواحد يتساءل على الجودة في التفاصيل؟ واش ما كاينش شي تخوف؟ سؤال وجيه، ولكن فالمشاريع الكبيرة بحال هذه ضروري كتكون واحد المراقبة ديال الجودة صارمة بزاف في كل مرحلة. الصور واخا ما كتبينش كل شيء كتوريك باللي الورش منظم، يعني كاينه متابعه تقنيه وهندسيه اللي غاديه مع ديك السرعه باش يتاكدوا ان كل شيء مطابق للمعايير، سواء في المواد اللي كيستعملوا ولا في طريقه الخدمه. التحدي هو هذا التوازن بين السرعه والجوده. إذا إلا جمعنا هاد الشيء كامل، شنو نقدروا نقولوا على هاد المرحلة دابا؟ فين وصلنا بالضبط؟ الخلاصه هي ان المشروع قطع اشواط كبيره بزاف، دخل في مرحله متقدمه جدا. الأشغال الكبرى، الهيكل، التغطية، الأرضية، وحتى المرافق اللي دايره بالملعب، كلها غادية مزيان وبوتيرة سريعة. الهدف واضح، هو نوصلوا الملعب بمعايير عالمية بكل ما تحمل الكلمة من معنى، ماشي غير الشكل ولكن حتى التجهيزات الداخلية، مناطق الصحافة، مستودعات الملابس، المرافق ديال الناس اللي عندهم احتياجات خاصة. يعني كل شيء كيتوجد باش يكون الملعب واجد لأي حدث رياضي كبير. بالضبط، كل شيء كيدل على أن المغرب كيوجد بنية تحتية رياضية قادرة تنافس عالميا. يعني النقط المهمة اللي نقدروا نشدوها هي تقدم كبير في الخدمة وتركيز واضح على المعايير الدولية في كل شيء. هذيك هي، وهذا الشيء كيخلينا نفكروا في واحد النقطة ربما أعمق شوية، بعيدا على غير تنظيم الماتشات وصافي. كيفاش هذا الملعب الجديد بهذه المواصفات وهذه الحداثة ممكن يأثر على المحيط ديالو؟ كيفاش زعما؟ يعني التأثير ديالو على التنمية المحلية هنا في الرباط، على الاقتصاد،
على النسيج الاجتماعي وحتى على الصورة ديال البنيات التحتية في المغرب ككل على برا. زعما شنو القيمة المضافة ديالو اللي تتعدى غير الكورة؟ هذه فكرة مزيانة الواحد يبقى يفكر فيها. فعلا نقطة مهمة للتأمل. إذا كان هذا تحليلنا لآخر تطورات الأشغال في تجديد ملعب الأمير مولاي عبد الله بالرباط. شكرا لكم على المتابعة.